ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان السنة دي عندي مختلف، خاصة ان هو جاي وسط الدراسة، فده بالنسبة لي يعني وقت قاتل، ان انا هنزل بالنهار وكمان هرجع ان انا احضر فطار. فانا عايزة اكلات سهلة وسريعة. هتقولي بشاميل سريع؟ تعالي اما اوريكي ان هو اسهل اكلة في الدنيا، وكله بيتعمل مع بعض وما بياخدش ساعة الا ربع بالظبط، بيبقى الفطار كله جاهز. اول حاجة انا بحب انكه اللبن بفلفل اسود ولوري وحبهان ومكعب مرق والملح بتاعي. المية بتاعت مية المكرونة لازم تبقى مالحة زي مية البحر، ودي يعني نصيحة لأن هي من المعجنات، فلازم ان انتي يعني تسلقيها في مية متملحة كويس جدا. هتسيبها ان احنا تتسلق على عين، على العين اللي جنبها على طول هنعمل البشاميل. هنحط معانا 4 معالق سمنة ل4 معالق دقيق. المادة الدهنية لازم تبقى قد الدقيق بالظبط، عشان خاطر مادة الربط بتاعتك ما تبقاش مكتلة. اهوت لازم بصوا لما نيجي ان احنا نقلبهم مع بعض كده تبقى المادة بتاعتنا سايلة، ما تبقاش مكتلة وتحسوا كده ان هي ناشفة، علشان خاطر البشاميل اللي معاكي يطلع طري. هسيبهم بقى على نار هادية كده لحد الدقيق عندي ما يدخل في سوا، بس حاسبه لا لونه يغير. وهجيب طاسة واحط فيها اللحمة تاخد صدمة كده لحد لونها ما يغير. هبتدي بقى ان انا اخليها كلها كده، فتتها كده علشان لونها كله يغير من اللون الوردي دوت وتغمق كده معايا، علشان خاطر تنزل الدهون اللي فيها. وبعد كده احط معاها جزرايه، انا بحب انزل بالجزر الاول عشان يكرمل كده ويبقى طعمه حلو. وبعد كده البصلايه معانا. وطبعا انا ما بعصقش بتاعه اللحمه بتاعه البشاميل غير ببصل وجزر بس. وبعد كده بقى لقيت بقى ان ما كانش فيها دهون كتير قوي، فحطيت معاها معلقه سمنه. بدأت هنا بقى ان انا في البشاميل انزل بايد باللبن اللي انا كنت منكهاه معاكم في الاول، سبته بقى يسخن براحته خالص على عين تانية. وبعد كده بدأت انزل بايد باللبن، وايد بتقلب بالويسك كده علشان خاطر ما يكلكعش معايا. بصوا ما شاء الله القوام حلو جدا، طول ما انتي ما بتقلبي عمرها ما هتكلكع معاكي. خلاص بعد ما خلصت كل كمية اللبن، ملحت بقى معايا البشاميل بتاعي، وكمان ملحت اللحمة المعصجة كانت خلاص دخلت على سوا. وهنا بقى هبتدي ان انا معايا هنا قشطة دوبتها، يعني خففتها شوية بربع كوباية لبن، وهبتدي ان انا احطها على البشاميل بتاعي. بتفرق قوي وبتخلي القوام كريمي كده وحلو. ممكن تستغني عنها بكريمة لباني او كريمة طهي تحطيها، بس انا كان عندي القشطة متوفرة من وش اللبن فحطيت عشان كانت عندي كمية كبيرة. بهرت بقى اللحمة بتاعتي 7 بهارات: فلفل اسود، حبة بابريكا، وبصل بودر، وتوم بودر، وذرة قرفة صغيرة. تقدري طبعا تحطي البهارات اللي انتي بتحبيها واللي انتي بتفضليها في اكلك. خلاص هي كده تعتبر معايا خلصت والبشاميل خلص. خطوة أخيرة بحب إن أنا أحطها في اللحمة، وهي معلقة صلصة أو طماطماية تكون مبشورة، بتدي كده طعم حلو وقوام حلو للحمة. هنا بقى معانا بوريكم البشاميل، هو لازم يبقى قوامه كده. المكرونة طبعا اتسلقت وصفتها بس ما غسلتهاش. جبت بقى معايا بايركس وبدأت ان انا احط كده من تحت كده بقى ايه كبشتين بشاميل. وبعد كده حطيت نص البشاميل على المكرونة كلها وقلبته كويس جدا مع بعض. بتفرق قوي الخطوة دي، بتخلي كده الصينية كلها كده جوسي كده وحلوة. هبتدي بقى ان انا ارص طبقة، وحاولوا ان الطبقة بتاعت المكرونة ما تكونش تخينة قوي. تمام. بعد كده هنزل عليهم باللحمة المعصجة اللي انا عاملاها، واوزع كده في كل صينية واديها كده حقها. وبعد كده انزل بطبقة تانية من البشاميل، حاجة خفيفة كده يعني عشان خاطر كله يمسك في بعضه. وبعد كده انزل بالمكرونه برضو. بصوا لازم ما تكوميش المكرونه قوي. بقيه القشطه بقى اللي انا حطيتها، حطيت حبه بقى زياده كده عشان الوش بتاعي يطلع لونه خطير كده. وحطيت بيضه، ما تخافيش لا بتدي زفاره ولا بتدي اي حاجه، بالعكس بتخلي الطعم حلو جدا وبتخليها طريه قوي وبتخلي الوش بتاعك ما ينشفش، حتى لو اتحمرت ما ينشفش. بدأت بقى ان انا احط كده البشاميل. بص لازم تراعوا ان هو يبقى سايل كده شوية عشان خاطر يتغلغل في كل الصينية، والصينية تطلع معاكي طرية وما تطلعش ناشفة ابدا. هدخله بقى على فرن درجة حرارة 200 تلت ساعة بالظبط. وبعد كده لو وشه لسه محمرش هقوم مشغلة عليه الشواية. وخلي بالكم الشواية لازم تكون يعني بسيط كده علشان خاطر ما تتحرقش منكم، يعني تكون النار بتاعتها هادية. هنتبل بقى بانيه كده على طول في السريع. انا بصوا الطريقة دي بجد خلت الكفر ما يقعش ابدا. حطيت البيضة مع التتبيلة، حطيت بقى فلفل اسود وملح وحبة كركم. كركم حلو جدا بيدي لون حلو قوي، وبصل بودر وتوم بودر وبهارات الفراخ. بس كده ما تبلتش بحاجة اكتر من كده. وقلبتهم بقى كويس كده كلهم مع بعض. وبعد كده حطيتهم في البقسماط على طول. بجد بجد لا دقيق بقى ولا بيض ولا بقسماط ولا كل الخطوات الكتير دي، لا. كان اكتر مرة عملت بانيه وطلع متماسك وجميل من غير ما احطه في الفريزر. بصراحة كانت هي الطريقة دي. ما تحمروش في زيت غزير قوي علشان خاطر البانيه ما ينشفش.
حمّري في زيت يكون بُصّي يعني يا دوبك مغطّي البانيه، ما يكونش كتير أوي علشان خاطر كمان البانيه ما يشربش زيت. طلعت معانا بالضبط بعد 25 دقيقة من الفرن، لونها كان حلو جدًا، وكانت juicy كده ومن جوّه ومش ناشفة أبدًا، حتى بعد ما سِبتها بردت وهديت وجيت قطّعتها كانت الخُرَط بتاعتها طرية جدًا وما نشفتش أبدًا. أتمنى تكون الطريقة عجبتكم وفطار سريع ولذيذ وتجرّبوه وتقولوا لي رأيكم. سلام.